عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. رواه الدارقطني وغيره. هذا الحديث من جوامع الكلم التي خص بها نبينا صلى الله عليه وسلم، فهو بهذه الكلمات اليسيرة جمع أحكام الدين كلها، وهي الفرائض والمحارم والحدود والمسكوت عنه. فقوله صلى الله عليه وسلم: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، أي أن الله تعالى أوجب أشياء على عباده وألزمهم القيام بها، فالصلاة والصوم والزكاة لمن ملك نصابا وحال عليه الحول، والحج لمن كان مستطيعا، يجب على كل مسلم الإتيان بها كما أمره الله عز وجل، دون ترك أو تضييع أو تهاون. وهذه هي الفروض العينية التي يطالب بها كل مكلف. وأما الفروض الكفائية فهي التي إذا قام بها بعض المسلمين سقط الإثم عن الجميع، وإذا لم يقم بها أحد أثم الجميع، كصلاة الجنازة ورد السلام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وتأمين كل ما يحتاج إليه المجتمع من الضروريات والحاجيات لتنضبط أموره. فهذا النوع من الأحكام لا يجوز التهاون فيه أو تضييعه. وقوله صلى الله عليه وسلم: وحد حدودا فلا تعتدوها، أي شرع أمورا هي من جملة ما أذن الله تعالى في فعله، سواء كان واجبا أو مستحبا أو مباحا، فلا يتجاوز تلك الحدود إلى غيرها فيكون هناك اعتداء فيقع أمر محرم. فلا تعتدوها أي فلا تجاوزوا ما حد لكم بمخالفة المأمور وارتكاب المحظور وتجاوز المسموح به إلى غيره. ومثال ذلك أحكام المواريث التي حدد الله تعالى نصيب كل وارث، فلا يجوز منع المستحق وحرمانه، كما لا يجوز إعطاؤه أكثر من حقه. قال تعالى: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. وهكذا الشأن بالنسبة لأي أمر حدده الشارع الحكيم، فلا يجوز تجاوزه إلى غيره. وتأتي الحدود بمعنى ما حرم الله تعالى، فيكون الواجب من المسلم ألا يقربها، كما قال تعالى: تلك حدود الله فلا تقربوها. وقوله صلى الله عليه وسلم: وحرم أشياء فلا تنتهكوها، أي ما جاء تحريمه بطريق مقطوع به في القرآن الكريم أو في السنة النبوية، فالربا والرشوة وشهادة الزور والكذب وأكل مال اليتيم وغيرها من المحرمات لا ينبغي للمسلم أن يقع فيها، بل المطلوب أن يجتنبها كما جاء في الحديث: وما نهيتكم عنه فاجتنبوه. وكل ما حرمه الله تعالى على هذه الأمة من الأشياء أباح في مقابلها أضعافا مضاعفة، فدائرة الحلال أوسع مدى من دائرة الحرام، وهذا فضل من الله تعالى. وما حرم الله تعالى الفواحش والخبائث إلا لما تلحقه من الضرر والأذى والمفسدة على دين المرء ودنياه وآخرته، كما قال تعالى: قل إنما حرم ربي
ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وجاء في وصف النبي الخاتم صلى الله عليه وسلم في الكتب السابقة: ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. وقوله صلى الله عليه وسلم: وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها، أي هناك أمور لم يأت نص عليها في القرآن الكريم ولا في السنة النبوية على وجوبها ولا على حلها أو تحريمها، فهي معفو عنها ولا حرج في فعلها أو تركها، وإنما كان هذا رحمة من الله تعالى على عباده ورفقا بهم، ولم يكن هذا السكوت منه سبحانه نسيانا، كما قال تعالى: وما كان ربك نسيا. وأما النهي الوارد في هذا الحديث عن البحث عنها فيحتمل أن يكون ذلك خاصا بزمن التشريع، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. وقد ورد النهي في الحديث أن من أعظم الناس ذنبا رجل يسأل عن شيء لم يكن محرما فيأتي التحريم بسببه. ويحتمل أن يكون المراد بالنهي عن الأسئلة التي فيها التكلف والتنطع. وفي الحديث: هلك المتنطعون، والمتنطع هو الباحث عما لا يعنيه أو ما فيه تعمق أو لا ينبني عليه عمل ولا فائدة من ورائه. وهكذا يجمع هذا الحديث أحكام الدين كلها، فمن عمل بها حاز الثواب وأمن من العقاب.